حلقة اليوم بعون الله حول كيفية استبدال أو تغيير بخاخات الديزل، أي les injecteurs diesel، لمحرك مرسيدس بنز OM 651. المصطلح العلمي لهذه البخاخات يطلق عليه اسم piézo-injecteur، و c'est une nouvelle technique de common rail de la deuxième génération de Delphin. أولا نقوم بنزع غطاء المحرك، ثم connecteur capteur d'arbre à cames. من بعد نقومو بالتحييد ديال les agrafes ديال l'installation ديال les injecteurs. بعد ذلك نقوم بنزع circlips métallique او داك ال frein métallique اللي كيقبط لينا ال connecteur ديال l'injecteur. حيدو ال connecteur ديال l'injecteur كما هو مبين. نقومو بالابعاد ديال l'installation ديال les injecteurs، نوضعوها في الخلف ديال المحرك، ثم نبدا بفك les tuyauteries haute pression. من la partie les injecteurs، ثم من la partie ديال le RAL. نوضعو les bouchons plastique في la partie ديال les sorties ديال RAL و les injecteurs، حفاظا على النظافة ديال ال circuit ديال l'injection. بعد ذلك نفكو les boulons de fixation ديال les injecteurs، وبهاد الطريقة هادي كما هو مبين في الصورة نحاولو نستراكتوريو نقلعو l'injecteur دون الحاجة لمعدات خاصة. حاولوا نتاكدوا من داك ال creux اللي في ال cuirasse اللي كيدخل فيه ال boulon ديال fixation ديال l'injecteur واش باقي في المكان الصحيح ديالو. وبنفس الطريقة نقلعوا باقي les injecteurs ونحاولوا نوضعوا لهم ارقام كتدل على المكان اللي كانوا فيه من قبل. هذا هو ال kit ديال les injecteurs d'origine اللي كتبيعو مرسيدس، les injecteurs، les boulons de fixation، les tuyaux haute pression. وغادي نحتاجو une brosse métallique rondée باش نيطويو بيها، و les rondelles d'étanchéité. نبداو بالعملية التنظيف الأماكن ديال les injecteurs من خلال ديك la brosse métallique rondée كما هو مبين. من بعد غنستخدمو هاد la graisse هدايا ونكريسيو فقط هاديك la partie اللي مشار إليها بالسهم كما هو مبين في الصورة. بعد ذلك نحيدو la protection plastique ديال le nid ديال l'injecteur، ونحاولو نركبو la rondelle de cuivre، rondelle d'étanchéité. ونقومو بالإدخال ديال l'injecteur في المكان المخصص ليلو. ونفس الطريقة بالنسبة لباقي les injecteurs، ونوضعو les boulons ديال fixation الجداد. إذا كانوا القدامين باقين في حالة جيدة لا بأس بالاستعمال ديالهم. ثم نركبو les tuyauteries de haute pression. بعد ذلك يأتي الدور ديال serrage les boulons de fixation les injecteurs. ال couple de serrage مبين من تحت 15 نيوتن متر بال dynamométrique. من بعد كنقومو بواحد ربع دورة، يعني واحد الزاوية 90 degrés جوج مرات كنزيدوهم، وبواسطة مسطرة أو من خلال أداة حديدية مستقيمة كنوضعوها فوق les injecteurs باش كنشوفو واش هما في مستوى واحد. بعد ذلك نحاولو نزيرو les conduites haute pression، couple de serrage 7 نيوتن متر بال dynamométrique من la partie du RAL، ثم بعد ذلك من الجهة ديال les injecteurs. ال couple de serrage اللي غادي يكون مطبق هو 33 نيوتن متر. غنوضع واحد علامة X بواسطة قلم على هاد l'étiquette اللي كاينة في ال cache culasse، لأن تحتوي على les sériels les codes des injecteurs اللي كيخرجوا original مع الموتور، لأنه ما يبقاوش صالحين لأننا بدلناهم بآخرين جدادين. بعدها غادي ندوزو للمرحلة ديال codage des injecteurs بواسطة جهاز Star Diagnostic الخاص بالمرسيدس. من خلال هذاك l'outil spécial اللي هو lecteur de codes-barres، كنقراو les codes-barres les codes les sériels des codes اللي موجودين في la partie haute ديال l'injecteur، اللي automatiquement كيدخلوا في l'application ديال ال codage ديال Star Diagnostic كما كتلاحظوا، ونتبعوا التعليمات و les instructions ديال الجهاز لاتمام المهمه. بالنسبه للاشخاص اللي ما عندهمش Star Diagnostic، مثلا عندهم 4S ديال بوش او لانش او ديلفي او تكسا او باقي اجهزه التشخيص، ممكن يدخلوا les sériels codes بطريقه manuelle من خلال الكتابه ديالها بال clavier. كذلك الناس اللي عندهم Star Diagnostic وما عندهمش هاد lecteur ديال les codes-barres غيدخلوها بطريقه manuelle، حاولوا يكتبوا ديك les sériels ديك الارقام بواسطه ال clavier، يتبعوا التعليمات ديال الاجهزه ديالهم الى غايه يكملوا l'adaptation وال codage ديال les injecteurs. اخوان ردوا بالكم، حاولوا ما ديبرونشيوش les connecteurs ديال les injecteurs او تيستيو les câbles اثناء اشتغال المحرك، لان la tension كيوصل حتى ل 250 فولت، الشيء اللي ممكن يؤدي الى الوفاه لا سمح الله. في النهايه ما بقى لك غير تشغل المحرك وتسيي السياره. لا تنسى ذكر الله، الصلاه على رسول الله. السلام عليكم ورحمه الله.